البارحة شلون الجو واليوم شلونه؟ ما شاء الله الشمس تخبط. مو اقول لكم بنات، هنا عندنا الشمس ما تنحزر. وهنا جبت اني الصمون اللي دائما يظل عندنا بايت، وقلت خلي اخذكم شويه. اليوم جو ولا بالاحلام يخبط، صحيح شويه بروده وانما كلش حلو. هنا راح اروح اني خليني لازم اتعارك هو والاولاد لانه نحب سوا كلش. وهذا الحكي هنا هذا موري مامي. خلونا نروح ننطي اكل للنوارس. السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب يكون بخير وصحة وعافية. اليوم ضاعوا هنا، جبت هذا الصمون مثل ما تشوفون يظل عندي، فاني اخليه على جهة لانه حرام واحد يعني يحطه ويا الفضلات ويشمره، فاني اسوي اعزله على جهة بكيس مثل ما تشوفون. هنا اجت بعض هذه النوارس، راح يلتم دار مدايري. شوف قل قريب. اليوم قلت خلي اخذ البنات وياي شوية جولة حلوة برا خارج البيت. ولو هذه الفيديوهات أنا متأكدة ما راح تشوفوها كلش لأنه راح تكون بنفس المكان، بس بنات أجواء البحر، السماء الصافية، الدنيا الحلوة كلش حلوة. وإذا تشوفون هذه الحيوانات اللطيفة اللي هسه راح تبلش تعيط لكم واق واق ويس ويس بنات كلش أحب إنه أشوف هذا المنظر الرائع ويا العياط مالتهن، ويا شلون يتكمن إنه يريدن ياكلن. باعوا شافوا يوسف أو أنا قربت عليهم شوية، فلهذا راح نبتعدن. بس هسه راح نقطع احنا هذولي الخبز او الصمون، ومن بعدها باعوا حسوا بينا انه راح نشمر لهم اكل، فلهذا راح تشوفون شو راح يلتمن بنات. ما اعرف، احس اي شيء يسعدني او اي شيء اني اكيف بيه، احس حتى من اصور لكم اياه فشي كلش حلو. اليوم هم ظلينا بس اني ويوسف لانه تموري اخذ نيازي وراح، لانه فعلا الجو كلش بارد بنات. احنا مهددين يعني هسه شمس، فد شوية ثلج، يعني 4 مواسم باليوم تصير. سبحان الله البارحة كانت الدنيا كلش ثلج، لهذا صورت لكم اياه ونشرت لكم اياه على السريع. اليوم قلت مدام اكو شمس كلش حلوة خلي اخذ البنات وياي، يعني الشيء اللي انتو تشوفونه بالمسلسلات انا راح اسوي لكم اياه مسلسل تركي انا وعائلتي اكيد. فهنا بنات حبيت انه بس اراويكم مناظر خلابة لا اكثر ولا اقل، هذا لانه كلش قريب علي. مثل ما تشوفون لأنه يوسف عادي يعني أقول له أوقف أقعد لا تمشي لا تسوي هاي السوالف كلها شغلة عادية، بس تموري لا شوية حرك وما يسمع الكلام لأنه بعده طفل. فهنا هسه راح تشوفون الزقزقة مال هذه الطيور الجميلة اللي تخبط. دائما عندما أطلع أقول خلي أصور للبنات وأراويهم أنا شلون يومية أطلع، بس من يوسف مرات يروح للمدرسة وتمور يكون نايم، ما أقدر أخليه قبل يوسف يعني أنيمه أو أطلع عادي شوية راسه شوية ثقيل، بس هذا تموري أبدا.
ممكن أخليه بالبيت تموري بسرعة يقعد، لأنه ما أعرف، بس أقوم من يمه يحس بي إنه ما موجودة بالبيت، ويحس إنه ماكو صوت بالبيت. بس عكس يوسف الحمد لله، يوسف كل حالاته يعني تربيته وطبيعته وشغلاته أحسن، ما أعرف ليش. لله الحمد. يلا، هذا هيج ذاك هيج. مو كل بشر يشبه بشر، حتى بأولادنا يعني ما ناس تشبه ناس، ولا إحنا بالأخوة ناس تشبه ناس، يعني هيجي شيء. فحبيت بناتي اليوم نتمشى شوية على البحر. راح آخذكم هيج عطي صفقات. يعني لحد الأمواج أنا كلش أحب صوتها، بالذات إذا أكون منزعجة أو أكون ضايجة أو أكون متعاركة. راح آخذ تليفوني وأطلع يعني من البيت. أحس يعني أختنق من صدق. فمن أجي إلى هذا المكان الحلو اللي هسه راح تشوفوه، يعني شي رائع. شوفوا صوت الأمواج بنات، صوت البحر، يعني خيال يعني سبحان الذي أبدع وصور. هنا موجود المحار بكل مكان. يعني قد ما ندوس عليهن يطرقع نجورج، لأن هذيك المرة يوسف داس على وحدة، وسبحان الله إلا بعملية يعني سويناها يلا. طلعت من رجليه لأنه أذته كلش. طبعا هنا بنات كل سنة أوعد خالتي أقول لها راح أجيب لك محار. شوفوا المحار هنا اللي عندنا يعني على طول البحر. هيك شي كلش حلو، بس ما ينخزن شوية لأنه يصير ريحته ما طيبة. بس بوقت ما أريد أروح ألم لها وآخذ لها من عندي. صار سنتين كل سنة أقولها هالسنة راح أجيب لك هواية. أوعد بيها وسبحان الله ما آخذ لها، بس هذه المرة إذا رحت إن شاء الله راح آخذ لها وياي هواية. فبنات سبحان الله. بنات هذول شكلهم يخبوا، لا هذول راح أضمهم. راح أجمعهم هنا. تعال خل نروح شوية على البحر يم المي نشوف شنو. راح نلم من عندهن ناخذ منهن كم وحدة. بعض ناس صديقاتي لا، بس أخاف المي يجيني. شوف الأمواج. طبعا اكو سمك مدام اكو هناني شو اسمه النواس. طبعا هذه اشكال، شوفوا شلون شغلات كلش حلوة سبحان الله. هنا هذولي مسدودات، هذا كله مسدود. ما عارفين الداخل هيك كلش كبار. باعوا هذه مفتوحة، شوفوا راحت علينا، بس هذه ما ادري شنو بداخلها. شوف
İleride git, ileride. İleride çok var. Bak denize alıyor. Denize hep alıyor. Tabii ki. عرفنا البحر وبردة وجينا ندور شمس. مع هذا كله الهواء جاي هسه بالصيف ينفوه. وهذه منطقتي الجميلة. هاي يوسف. يلا. Geldim. Bak bambu buldum bambu. والله بامبو هاي شنو هاي؟ Hani şey vardı ya adam. Bambu yemeği. تمام. Bak. Ben onu yıkayacağım evde. والله. وانت شنو دا تسوي؟ شوف شلون يباوع علي على الكاميرا. كل الأولاد طالعين اليوم يعني الجو خرافي. عشان يحطون هنا للورد الجوري سماد. إذا تشوفون هذا السواد حتى على الربيع يصير ألوان تخضر. Anne. Efendim. Bildiğim bambu gördüm. تمام أط. هذه هنا بنات الصيف يصير بيها الريوق ولا أروع منه من الجمال والأشجار Anne bak والجو. içine bambu. يلا يوسف. ناضوج من الطابة تضل الطبخ. فهسه راح نرجع للبيت نسوي غدا. احنا مقضين حياتنا بس غدا وتنظيف وهاي السوالف. Baba nerede? بابا تمارين yanında. Ay biraz uzağa git. Uzağa git. Ben burada bu tarafa. Tamam. Hadi çabuk. Dur. Anne çıkarttım. Anne çıkarttım. Anne. Çıkarıyorum. Anne. سلام. Selam. شلونكم أصدقائي؟ يلا يوسف. Şunu. شلونكم أصدقائي؟ شو أخباركم؟ هنا هذا هايج
وتعطيه الأخو، فلهذا هو وزوجته يلعبون طائرة. شوفوا هو قد رجال كبير بالعمر، وإنما هم من يكبرون يحسون نفسهم. أصدقائي واو تكتب وعنا بنات صار عندي فضول، جبت هذه مسدودة وبالسكين شوفوا شنو طلع من عندها. فعلا عبالك سمك باعوا هنا، هاي بعدها بداخلها. شوفوا خل بعد النوم هذني فارغات كل شي ما بيهن. شوفوا هذه بس يمكنها هذه طالعة جديدة من البحر، باعوا من هنا يعني تبقبق بوق خطية. أنا قطعتها إربا إربا باعوا. هاي طبعا إذا تظل تصير ريحتها مو طيبة تجيف. جوجي طلعت كل شو اسمه أعضائها. والله عبالك سمشاي. إيه تموري وين البلق تموري؟ بق يبوي يعني فعلا ثمار البحر او فاكهة البحر فتشي روعة. باي باي باي. والله طلع بها هواي خير من الله. اليوم صدت صدت سمشاي باعتبار. باي باي باي. قلت بيك لقيت بيها محارة شيء بالتالي كل شيء ما لقيت. راحت علي. ايام صرت يابانية اطلع هاي السوالف كلها. فرغت بس شنو طلع منها هذا. هلا قرب عليكم الكاميرا. باعوا بنات هذا اللي طلع من عندها. شوفوا لحم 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 والله لحم، بس ما طلع لي من عنده شيء. يلا خيرها بغيرها.